يا خليتي في قلبي جرح، خليتي فيا كي ما تبراوش. من بعدك ما شفت انا فرح، يا واللي ما جربش ما يدراوش. كوكو الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بالف خير ان شاء الله يا ربي. مرحبا بكم على القناه. اول حاجه بغيت نشكركم على الدعم ديالكم، على التعاليق ديالكم الطيبه، على الادعيه، اي حاجه زوينه كتقولوها في حقي هذه دائما غنبقى نعاودها ونكررها. شكرا لكم بزاف. درت معكم اون بروميير فيديو على اسئله واجوبه، قلت لكم سولوني الاسئله اللي بغيتو، انا كنجاوبكم البنات على الاسئله اللي بغيتو. يعني قليل اللي سولني شنو سميتك، شنو يعني جاب لي الله كتعرفوا سميتي، مع انني اكتشفت في الاخر بزاف ديال لي فيديو كتعطيوني اسماء زوينه بزاف. المهم غير باش نكونوا واضحين البنات، انا سميتي نوال وكنسكن في فوزول فرنسا، مغربيه، عندي 34 سنه. فوالا دونك اليوم ان شاء الله غادي نكمل معكم لا دوزيام فيديو، لان داك النهار شفتها غادي تكون طويله، وبحكم ان لو بوست ديال الاسئله كان باقي محطوط في انستغرام، كانوا باقي كيجيوني الاسئله، قلت غنخلي تندير اون دوزيام فيديو، لان تبارك الله الاولى تقريبا كانت فيها 30 مينوت. ان شاء الله اليوم غادي نحاول ان الفيديو تكون قصيره شي شويه، لان 30 مينوت بزاف، وان شاء الله نجاوبكم على الاسئله كاملين، فبقاو معايا. دونك الاسئله كاملين اللي وجهتوا لي البنات كانوا كلهم فيا انستغرام، لان انستغرام في الستوري عندكم لا بوسيبيليتي انكم تحطوا لا كيسيون وكلشي جاوبكم ديريكتومون. فانا شنو درت غير سكرين، ما كتكونش السميه للاسف، ولكن كنظن حسن يعني بلا ذكر الاسماء، لان كاين الناس اللي يقدر يكون عندهم طرحوا نفس السؤال، وكذلك الاسئله ما كانوش بزاف يعني في هاد الفيديو الاخرانيه، لان الاغلبيه طرحوا نفس الاسئله. خديت السؤال اللي كيتكرر يعني غادي نطرحه مره واحده تفاديا يعني ان الفيديو ما تجيش طويله بزاف. كذلك واحد الحاجه في الانستغرام، اللي كتبغيو تكتبوا شي سؤال اولا تجاوبوا على اون ستوري، كاينه العدد ديال الاحرف محدد. جو بونس داكشي علاش بزاف ديال البنات ما تيكتبوش السلام اولا تيطولوا في الهضره، لان سينو ما تيبغيش يتحط لهم، ما كتبغيش تحط لهم لا كيسيون. دونك اول سؤال عندي هنايا، انا كتبت لكم عافاكم تعاودوا طرحوا عليا الاسئله ديالكم. كتبت لي السلام الزين، علاش ما كتبانيش في لي فيديو ديالك؟ هذا السؤال جاوبت عليه في الفيديو السابق. بور لو مومون سي اون كيسيون دو شوا، يعني انا اللي ما باغاش نبان، مع ان في الاول فاش بديت كنحط لي فيديو قلت غادي نتسنى يكون عندي ماتيريال زوين، تكون عندي كاميرا زوينه بحال هذه، ونبقى نبان في لي فيديو، لان الفكره انني نبان بالتليفون ما كانتش عجباني بزاف. كان عندي البروبليم ديال التريبيي، وما كنتش يعني ما مولفاش كنهضر في الكاميرا، قلت غادي نبقى نتعود مره نبان. مي بور لو مومون سي ان شوا، القناه باقا صغيره، ولكن ماشي شي حاجه مستبعده. انا كنعاود نجاوبكم على هذا السؤال هذا، نقدر بين ليله ونهار ندير اون فيديو نبان انا وراجلي، انا ما عندي حتى شي مشكل. حتى الناس اللي كيديروا دي فيديو مع العائلات ديالهم ما عندي حتى شي مشكل، يعني كل واحد كيدير داكشي اللي كيعجبو وكيشوف بانه كيصلح ليه. دونك كنتمنى انني نكون جاوبتك، ان شاء الله نبان لكم شي نهار، لان الطلب بزاف ديال الناس كيقولوا لي غيباني. رجعت معكم البنات، صراحه شنو وقع، جاوبت على الاسئله كاملين وساليت لا فيديو، ومشيت باش ندير المونتاج، ولقيت ان سناني فيهم الغوج ليفغ خارج من هنايا، وغنعاود كلشي حيت انا عارفه واحد النوعيه ديال الناس كيدخلوا يشوفوا لي فيديو غير باش يقلبوا على هكا على شي حاجه ينتقدوا فيها. الاول ديال الفيديو غتلاحظوا شويه ديال العكر معليش، ولكن من بعد كان داكشي معيق وانا ما ديتهاش في الحال. دونك ماشي مشكل، غادي نكمل معكم. ندوزو لسؤال اخر. سلام، اسكو ندمتي على الزواج في الغربه؟ بيزو مابيل. واش ندمت على الزواج؟ لا. وفي الغربه؟ لا ما ندمتش. بالعكس، يعني الزواج سواء في الغربه سواء مغربي او لا اجنبي، الاساس ديالو خص يكون التفاهم، يكون الاحترام، سورتو تكونوا كتكملوا بعضياتكم، هذه هي اهم حاجه. يكون في الموزمبيق، يكون في القمر، ما عرفت اشنا هو، يكون في مكان، هذه شي حاجه بالنسبه لي انا ما عندها حتى شي قيمه. القيمه الاساسيه اللي هي ملي كيكونوا الزوجين متفاهمين. سؤال واحد اخر، راكي عزيزه، ميرسي بزاف حيت كتفيدينا، بغيت نسولك علاش ما تبدلتيش بحال اليوتيوبرز ملي داروا بزاف ديال لي زابوني؟ سلام اختي، حتى نتوما عزازين عليا، شكرا على التعاليق ديالكم. حبيبه، انا ما كنظنش عندي بزاف ديال لي زابوني، يعني 25000 ابوني راه سي انورم، وي ما وصلتش ديك الدرجه زعما نقولوا راه عندي بزاف ديال لي زابوني. حاجه اخرى، علاش
غادي نتبدل. الانسان بدا معكم بواحد الصوره خصو يكمل فيها، واذا تبدلت اوتوماتيكمون المتتبعات غادي يحسوا بهذا الشيء ويقدروا ما يبقاوش يتبعوني ولا ما يعجبهمش لي فيديو. دوكو الانسان بدا شي حاجه يبقى على طبيعته، الحاجه اللي كتكون في طبيعتها كتكون محبوبه عند الناس، كتكوني مقربه للناس اكثر. يعني كيقولوا هاد السيده هذه بحالنا، كتعيش نفس اليوميات ديالنا، كدير نفس الحوايج، كتقلب على نفس الحويجات، نفس الهميزات. يعني الانسان ما عنده علاش يقلب على شي حاجه ما كايناش، وهذه هي بالعكس الحاجه اللي كتحببنا في ناس اخرين. شكرا على الميساج ديالك. ميساج واحد اخر. السلام اختي، الله يرحم الوالد والاخ ديالك. شكرا اختي، الله يعطيكم الصبر. الا ما كنت تهضرين لنا على المرض ديال خوك باش مات وحتى على مرضك انتيا. السلام اختي، شكرا بزاف على الدعاء. ضيوع كنشكر كاع الناس اللي كيكتبوا لي الادعيه تحت الفيديو اللي هضرت لكم فيه على الاخ ديالي والوالد ديالي. شكرا بزاف، الله يرحم جميع موتى المسلمين. بالنسبه للسؤال ديالك الاخ ديالي، يعني نقدر ندير لكم ان فيديو نهضر بالتفاصيل على الموضوع ديال المرض، مي اون غرو الاخ ديالي كان عنده داء السكري من نوع واحد، النوع اللي خايب بزاف كيتصابوا به المراهقين والاطفال الصغار، واللي اثر له على مجموعه من الاجهزه في الذات ديالو. يعني ما كانش عنده غير السكري، كانوا عنده مشاكل اخرين. كذلك كان عنده اللي ما يعرف بارجل السكري، اللي كنا وصلنا لاي طبيب كيشوفوه كيقول لك الرجل ديالو خاصها تبتر. ان شاء الله غادي ندير لكم فيديو في هذا السوجي هذا، الا بغيتوه بيان سور خليوها ليا في التعاليق. وبالنسبه للمرض ديالي فايت عطيتكم بزاف ديال الاشارات، وكنقول لكم كندير تحاليل، كندير يعني كنشوف الطبيب بزاف، كتلاحظوها بزاف ديال لي فيديو كل مره كنمشي ندير دي كونترول ودي تروك. ان شاء الله نهار اللي نقدر نهضر على هذا السوجي، لانه شويه بالنسبه لي انا حساس، كنتفادى على قد ما قديت ندير شي فيديو ما نبكيش فيها البنات، خصوصا في هذا النوع هذا. ولكن سي بلو فور كو موا، بحال هاد لي فيديو هادو كيكونوا صعابين. مهم، ولكن ما كرهتش شي نهار نقدر نبارطاجي معكم التجربه ديالي مع المرض اللي ما كنتش عارفاه. كنت كنداوي على مرض اخر في المغرب، ومني جيت عاد عرفت السميه تاع المرض اللي عندي، ونهضر لكم على المتاعب اليوميه اللي كنلقاو. واخا تشوفوني كنضحك هكا والنشاط، ندير معكم خبيزات حليوات ان ديسير اي تو، راه كاينه دي تروك كي سو كاش ديغيغ سو سورير، وكاينه دي ديفيكولتي اللي كنلقاهم شي مرات، ولكن الحمد لله كاينه مكفس في الحياه. والمرض ديال خويا دائما كنت كنقول انا فيا والو، خويا قدامي بزاف. عاد المشكل ديال العلاج اللي ما كانش، انا هنا كتوقع لي شي حاجه كنمشي للطبيب. المهم شي نهار ما كرهتش نتقاسم معكم التجربه ديال المرض، كيفاش اكتشفت المرض هنايا، شنو الحوايج اللي درت، شنو هما العوائق اللي لقيت في الخدمه، شنو كيوقع لي ملي كنفيق في الصباح، لي كريز اللي كيجيوني، شنو النوع ديال لي كريز. ان شاء الله يا ربي ما كرهتش نبارطاجي معكم هذا السوجي هذا شي نهار. سؤال واحد اخر. اختي نوال دموعك غاليين، الله يصبرك ويكون معاك ويخلي لك المهمه يا رب، يا ربي امين. الله يخلي لكم مواتكم والناس اللي عزيزين عليكم. شكرا بزاف. سلام الزين، صافا شحال في عمرك؟ سلام حبيبه، في عمري 34 سنه، راني شارفه. والبنات اللي عندهم اكثر من 30 سنه بانوا في الكومونتير. سلام، علاش ما كتبينيش وجهك في يوتيوب، كتدخلي دغيا للخاطر؟ مح عليك مح عليك حبيبه. جاوبتكم على هذا السؤال هذا، شكرا بزاف ليك. وهنايا كنشوف واحد الدعاء، الله يفرحك ويرزقك الذريه الصالحه، اللهم امين. الله يفرح الجميع ويفرحنا معكم ان شاء الله. شكرا بزاف. السلام اختي، وسمحي لي على السؤال، باش كان خوك مريض؟ سهام. شكرا اختي سهام. خويا كان عنده داء السكري اللي عنده مضاعفات كثيره، النوع الخايب، وكذلك كانت عنده ارجل السكري. سلام نوال، معك احلام. ما عندي حتى سؤال، غير بغيت نقول لك انك انسانه طيبه وظريفه بزاف بزاف. شكرا عليك بزاف بزاف، الله يخطيك حبيبه. شكرا بزاف لانكم كتدعموني بحال هاد الميساجات، كيخليوني نزيد القدام ونكمل معكم في القناه ان شاء الله. سؤال واحد اخر.
من شحال هادي وانتي في فرنسا، كنحماق عليك وديما متبعاك في الفيس انستغرام يوتيوب. شكرا الزين ديالي. صافي 6 ans كما قلت لكم وانا في فرنسا دابا. يعني جيت كونجوان دو فرونسي 6 ans وانا مجوجه و 6 ans باش جيت لا فرانس. شكرا على المتابعه ديالك في مواقع التواصل الاجتماعي. وكنغتنم الفرصه كنقول لكم الا بغيتوا تقربوا مني اكثر، بغيتوا تتبعوني في الانستغرام وفي الفيسبوك، لاباج فيسبوك بيلا فيتا بيوتي، يعني الناس اللي ما كيوصلهمش الاشعارات تما كنحط دائما لي فيديو اللي كنزل لكم. وفي الانستغرام كنبارطاجي معكم لا ديكو، لي ريفيو ديال مكياج، اي حاجه توصلت بها او لا شريتها. كذلك بنات اللي ما كيعرفوش انا جو سوي اون باسيوني ديال لا فوتو، كيعجبني ندير تصويرات هكا ديال لي برودوي ديال لا ديكو، فتقدروا تدخلوا الا كنت نقدر نفيدكم بشي حاجه في هذا المجال هذا. وصافي. سلام حبيبه، ما عندي حتى سؤال، بغيت نقول لك ربي يوفقك ان شاء الله. شكرا بزاف على الدعاء والله يوفق الجميع. سلام حبيبه، كنبغيك بزاف واستفدنا معك بزاف. سلوى من ليون. سلام سلوى، متشرفه بمعرفتك، شكرا بزاف. وهنا بغيت نشكر الجاليه المغربيه والجزائريه من اي دوله اللي كاينه في فرنسا، لان لاحظت ان بزاف البنات كيتصلوا بيا في الانستغرام، وليت كنهضر معاهم شاك جور على الحياه ديالهم اليوميه وكيصيفطوا لي تصاور. كاينه هميزه في لوكلير، كاينه هذا، يعني ماشي غير انا اللي كنوريكم الحاجه اللي عرفتها او لا شريتها، حتى نتوما كتجيو كتقاسموا معايا شي حويجات من النهار ديالكم. فشكرا بزاف، يعني وليتوا اكثر من اخوات كنتقاسموا التجارب ديالنا. اي حاجه جربناها فاليوتيوب من هذه الناحيه الانسانيه زوين بزاف. شكرا بزاف. وكما قلت لكم خصوصا الجاليه المقيمه بفرنسا، لان كتحسوا بريوسكم قرابين مني وانا قريبه منكم. ملي كنجي كنبارطاجي معكم مثلا واحد المشتريات من اكسيون ولا ان برودوي اللي كاين رخيص في شي ماغازا، كتمشيو تشريو، يعني اوتوماتيكمون كانت كاين واحد الثقه. وهنايا ثاني كاين واحد ماشي سؤال، message bon courage pour la suite, PS je suis de Vesoul aussi. Bienvenue à tous les gens qui habitent à Vesoul. متشرفه بكم. دابا شي 6 ولا 7 ديال الناس اللي كيكتبوا لي الميساجات في القناه بانهم من يوتيوب، من فيزول من يوتيوب. هادشي كيشرفني بزاف. صافي دير القناه راه غاديه كتكبر، وصافي دير الناس كيقلبوا باش يشوفوا هكا هميزات، يشوفوا حاجه جديده في المدينه اللي كيسكنوا فيها. شكرا بزاف، وليا الشرف الكبير ان الناس دو لا ميم فيل اللي كنسكن فيها كيتبعوني. شكرا لكم، وهذه تحيه خاصه الناس ديال فوزول. تبارك الله عليك وبالتوفيق. شكرا حبيبه. سؤال واحد اخر. السلام، j'espère que tu vas bien, ça fait pas longtemps que je te suis, j'aime bien ta chaîne, merci ma belle. شكرا على لي زانكوراجمون، شكرا ليك بزاف. سلام اختي، بغيت نسولك على مني كتربحي من اليوتيوب واش كتخلصي لي زامبو، وسمحي لي لا ما بغيتيش تجاوبي. سلام حبيبه ديالي، الدنيا هانيه نجاوبك على هذا السؤال لانني براسي كنت كنطرحو مني بديت كنربح من اليوتيوب. فاش كتوصلي كتبقاي تربحي كل شهر خصك ديكلاري هادشي في لوغصاف. دابا هادي تقريبا 8 شهور ولا 9 شهور باش تعرفت بان هاد الميتي ديال اليوتيوب باسكو سي ان ميتي خصو يديكلارا في لوغصاف، لان كيكون عندك ان ستاتيو كتخلصي كتكوتيزي الشهر واحد نسبه معينه. كما قلت لكم شي 9 شهور ولا 8 شهور، بحكم انني متبعه بزاف ديال الفرنسيات والميريكانيات، يعني كنسمعهم كيهضروا على هذا السوجي هذا. وما كتبليش نبدا لي ديمارش مع الوفاه ديال الاخ ديالي وداكشي. ومنين بغيت نتسجل وقع لي مشكل اون لين، عندي مشكل في لا دات دو نيسونس، فكان خصني ندير كل شيء باركوريي. وانا راه بصدد هذا الموضوع هذا. يعني اول حاجه كتسجلوا في لوغصاف، يعني كتمشيو للسيت اون لين، كتختاروا ستاتيو ديالكم اللي هو برودكسيون اي كرياسيون دو كليب فيديو. كديروا يوتيوبرز، خصكم ديكلاريوه، كتخلصوا واحد الكوتيزاسيون شاك موا. انا بصدد هادشي، يعني ما نقدرش نهضر لكم على هذا الموضوع بور لو مومون، ولكن بعد ان شاء الله منين نسالي مع هذا السوجي هذا نهضر لكم على لي زيتاب اللي دزت فيهم وعلاش خصكم ديكلاريو البنات. لانها وقعت لبعض اليوتيوبرز الفرنسيات، يعني يقدر يبيع بك شي واحد اولا ان سامبل كونترول ديال لافاك ديال لاكاف، يقدروا يعرفوا ان الفلوس كتدخلك ريغوليرمون من شي بلاصه، ويسولوك ملي كتجيك هاد الفلوس غتصدقي مخلصه واحد الخطيه اللي غاليه بزاف. دونك الا كانت عندك قناه وكنتي كتوصلي تقريبا شهريا بواحد القدر معين من المال، راه خاصك ديكلاري عليه، كيولي عندك ان ستاتيو وكتبقاي تخلصي واحد الكوتيزاسيون شاك موا، ما فيها باس. او موا كتكون عندك لوتوريزاسيون باش تصوري من دارك، وكتكوني معترف بك كيوتيوبرز كذلك، لان
جوجل ايرلاند هو اللي كيخلص لي يوتيوبرز، خاصك ديكلاري في لي دوان ديال ايرلاند لان ديك الفلوس كتجيك من الخارج. فهاد لي زيتاب كاملين غادي نهضر لكم عليهم ان شاء الله باش نسالي مع هذا الموضوع هذا ونسالي مع الانسكريبسيون ديالي، لانني كما قلت لكم ما قدرتش نديرها اونلاين، راني كنديرها باغ كوريي. نصحح واحد الحاجه، واش كتخلصي لي زامبو هما كتكوتيزي شاك موا، مي لي زامبو على حساب المدخول ديالك وديال الزوج ديالك وبزاف ديال الحوايج. المهم هادشي اللي بغيت نشير ليه، انت كتكوتيزي شاك موا، كيكون عندك ان ستاتيو، مي لي زامبو هذاك الشيء على حساب المدخول ديالكم كأسرة. سلام نوال، معك احلام. مرحبا احلام، ما عندي حتى سؤال، غير بغيت نقول لك انك انسانه طيبه وظريفه بزاف بزاف. شكرا حبيبه، شكرا بزاف. اخر سؤال عندي هنايا، اختي واش راجلك ماشي مغربي حيت شفتو ما كيعرفش يهضر بالعربيه، واش سميتو فعلا امير؟ المهم هذا السؤال هذا البنات كان كيجيني بزاف في التعاليق تحت لي فيديو، كل مره كيفاش كيجي على اي هيئه، يعني باش نتفادى انكم تعاودوا تطرحوه. انا دائما كندير لكم قلب، ولكن ما كنبغيش نفسر، ما كنبغيش نكتب لكم الجواب. علاش؟ لان الاجوبه كاينين في لي فيديو ديالي. فاش كنقول لكم ما بيل سميتها انيس، مرات حمايه سميتها بوليت، حمايه سميتو جون بول، يعني راه باينه العمى في الظلمه، راه راجلي ماشي مغربي وما عنده حتى علاقه مع المغاربه وماشي عربي اصلا. كاين شي وحده كتكتب لي واش سوري. المهم باش نتفاداو هذا السؤال هذا، راجلي البنات ماشي مغربي، راجلي مسلم فرنسي، يعني قاوري بالعربيه ديالنا. السميه ديالو البنات اي واحد ماشي عربي راه بطبيعه الحال ما غتكونش عنده السميه عربيه. راجلي كان مسلم قبل الزواج، ولكن ماشي في الوراق. نرجع هذا الموضوع من بعد ندير لكم كيفاش تلاقيت براجلي، نهضروا في هذا السوجي هذا. السميه ديالو سيباستيان، ومنين دار لا كونفيرسيون الاسلام في اون بابي اختار السميه ديال امير. دونك كنلقى شي وحده كاتبه لي لا سميتو دافيد، سميتو باتريك، علاش كتقولي لي امير هو ما كيعرفش يهضر حتى العربيه؟ المهم باش نتجنبوا هاد المشاكل كامله، راجلي مسلم فرنسي كانت سميتو سيباستيان، ومنين دار لا كونفيرسيون للاسلام سما راسو امير تو سامبلومون. يعني والناس اللي راهم متبعيني وراهم فاهمين غير كيسمعوا بوليت دوك السميات ديال الكور راه فهموا بان لا بيل فامي سي دي كور. فوالا يعني ماشي مغاربه. ما بيل سور سميتها سوندرا، المهم بقى سميتها سوندرا، دابا ولا سميتها حسنه. نهضروا في هذا السوجي من بعد، ما جاتنيش الوقت باش نهضر لكم عليها البنات. فوالا هادشي اللي كاينه. دونك هذا كان اخر فيديو، كنتمنى لا فيديو تكون خفيفه على قلوبكم، جاوبتكم على الاسئله ديالكم البنات، باقا كنكررها ونعاودها. يعني كنت كنتظر الاسئله على الباركور سكولير، على دي تروك هكا. دونك فوالا البنات، كان هذا اخر سؤال عندي هنايا مسجله في التليفون. ان شاء الله نعاود ندير لكم هذا النوع ديال لي فيديو الا كانوا كيعجبوكم. كنشكركم على الدعم ديالكم، وكنقول لكم الى الفيديو القادم ان شاء الله. السلام عليكم.